كنت بتقول ان احتماليه ان الطرف اللي بياخد اكتر هو اللي يمشي يعني بحس انه برضو اللي ما بياخدش بيحس انه لا طب انا ما باخدش ليه، فانا ممكن امشي انا. يعني قصدي احتماليه ان اللي ما بياخدش ده وارد برضو يحس انا طبعا محتاج فانا عايز امشي. هو وارد ان هو، بس ده هياخد مده اطول. يوجوالي اللي بيحصل ان هي على سؤالي ان هي تدي شويه، اديله شويه، هي ما خدتش حاجه فتقول طب انا لو اديت له كمان شويه هاخد دلوقتي، تروح مديله كمان شويه اكتر من العكس. وبقى تستنى ما تاخدش حاجه فتروح تقول انا هدي شويه كمان بس ما تاخدش حاجه، تلاقي الراجل ده مش، او هي ممكن بقى شويه تقول انا مش قادره اي فيل ديبليتد او فيل امتي زي ما هي قالت، فساعتها ممكن تستارت ثينكينج ان انا اي ونت تو ليف ذا ريليشن. بس يوجولي اللي بيبقى اسرع هو الشعور بان انا بيردن للشخص اللي بياخد اكتر، فاوتوماتيكلي امباكتس الريليشن شيب.